بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الله تعالى: لله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. صفات الله تعالى أعلى ما يكون من الصفات، وكل صفات الله تعالى منزهة عن الذم والقدح، فكلها عليا. الفرق بين أسماء الله تعالى وصفاته أن الأسماء تسمى الله بها، وأما الصفات فوصف الله بها نفسه. والصفات أعم من الأسماء، لأن كل اسم يتضمن لصفة، وليس كل صفة متضمنة للاسم، ولأن الاسم مشتق من الصفة. فمثلا العليم مشتق من العلم. إخوتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لكاكنا كيستس وأسماء ربي في صفات إساتي كان دبان نججة. ربي أكجر الله لا إله إلا هو. ربي hakan gabbaraman isa malee hin jiru. Lahul asmaa'ul husna, isaaf maqaawwan gaggaarii, ma'aanii nafiisaa, ma'aanii gaggaarii uf keessaa qabdu tu jiraa jedhe. Sifaatullaahi ta'aalaa a'laa maa yakuunu min as-sifaati. Sifti rabbii kennaa irraa guddoo agartee sifaati. Sifti sifa rabbii kennaa fakkaatu takkalleen hin jirtu. Wa kullu sifaatillaahi ta'aalaa munazzahatuun. كل صفة ربي كنا كل فهمتونا عن الذم الربر. صفة ربي كنا عيبي تكله الربة كله هنقبضو، تقع تكله هنقبضو، فكلها عليا. كل نسيتو أمو صفة الآنتو رجتة. كناف صفة ربي كنا كرم كمينو جهة مكمينو واني أغرتي إسيتوكو هنجرو كيس. كل صفة ربي كنا صفة أغرتني إسام ملت وان تاتف نقصي تقول لهم قبضو يجب. غراغرون من أمو أسماءاتي صفات ربي هو مالي جنان. مكان أسماء جتشم مكان تسمى الله بها. ربي تو أغرتي في يامي، عليم في انجده، حكيم في انجده، كبير في انجده. مكان ربي في باسي وفي وامي إسيام جتشم. مقابر باسو في هنتاتو، مقا إنه في يام يمو الرأى بمسيسو لن هنتاتو. وأما الصفات صفت أمو فوصف الله بها نفسه. ربي في وصف يسير لي صفت اللي صف ربي كيناتي، ربي أغرتي وفي وصف. والصفات صفتي أعم من الأسماء. صفة اسم إرى أمومك أبا مالي جنان. كل اسمي لا صفة في كيس قبا، وليس كل صفة متضمنة للاسم. كل صفة أمو اسمي في كيس قبا مالف جنان. صفان نقرين تن اسم الراهن فوق أمنة جرا تربين التين وصفمو. صفة قرتي في إليا كيستي صفان هدون ربين كين اتي وصفما، لكن أمو اسمي أتشرا بافني مقا إسا يامون هنتاتو. كل اسم هو واني ربي في ايام قوتون صفة نقصي هنكمن صفة كاملة وفكيسا قبا جتا. كنافو صفتي عمي تاتي اسمي الرجتا اسمين أخصينا مالي جنان. اسمين صفتي تا اسمين اسمي الرافو رمتو في تا اسمين اغرتي الرافو رمن اللي ربي اتي وصفما، لكن اسمي هو مكان امو كرب في ايام ملي كمبراتين يسوصفون انتاتو جتا. ولأن الاسم أما اللي اسم مشتق من الصفة ونقرتها ستي فلا قرتني مشتقات بروتي بابا أسماء صفاتها تتي اسمته يو صفر رافو رما بكي برات أموته هو وانت برات أموته مصدر الرافو رما، لكن أستي اسمين صفر رافو رما صفتي جتا. طيب العليم فكينا العليم يوجنو مشتق من العلم، صفة قرت علمي ترفو. ولأن الاسم مشتق من الصفة.
اسمين صفر رافو أما فكنا العليم مشتق من العلم القدير مشتق من القدرة الرحيم مشتق من الرحمة وهكذا صفتي اسمين قوتون إسا صفر راي فود أما كناف أسمعني ربي تيفي صفان إسالي أسمعني ربي اللي أسمع حسنا لا صفت ربي كأن اللي أموتو صفة كاملة عيبي تك نقصي تكلي هنكمني ربي نغرتي توحيد نغرتي أسماء صفاتها كان كيست كأمن هدون كيست جلتي أمن هدون نغرتي فرقام ضالان أس كيست أماتي كراها قاتل راغورتي كان كيست ربين وربين وفي يامين ربي كنا يامي والرسول ربي صلى الله عليه وسلم ربي يامن ربي كنا يامي بروغرتي جنة ساتي ملكه ربين نمراها تاسسو وبالله التوفيق وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته